صباح الخير، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ اموركم هانيين؟ نتمنى هذا الفيديو هذا ويلقاكم بكامل الصحة، ونتمنى لكم نهار كله يدوز نشاط وحلويه وكله زوين ان شاء الله يا ربي، ويدخلوا عليكم بالصحيحه نتوما وعائلاتكم. اليوم خالتكم عيشه جايين وليداتها عندها، حتى عيدوا في ديورهم وداكشي، ودابا عاد جاية لعندي. غنعجن، غنبدا دابا بالملوي. ها هو يا درت شوية الفينو والفورص وشوية تاع السكر، شوية معلقه صغيرة درت صافي، وطريقه ديال الخميره اللي كنعجنوا بها الخبز. وهذه الخميره البلدية درتها في مع الخبز، ها هي الخميره البلدية. وهنا درت شوية حتى هي معلقه ديال السكر ومعلقة ديال الخميره كبيرة. دابا راه الصهد راه دغيا كتخمر العجينة. والخميره زعما هذه ملي خديت منها بغيت نقول لكم زدت شوية الطحين. اما الا بغيتو تخمروا غير بهذه بالخميره البلدية كتعجنوها في الليل كمية بحال هذه، بحال هذه الكمية هذه، وفي الصباح كتزيدوها غير شوية تاع الطحين وتتخليوها تتخمر. دغيا كتخمر دابا مع الحال سخون دغيا كتخمر. اما انا كنخلطهم بجوج، كندير الخميره ديال الخبز اللي كيعجن بها كاع اي واحد، وعاد كنزيد عليها هاد الخميره البلدية صافي. ودرت دابا شوية الماء سخون. اما بالنسبة للسكر اللي بغى يدير اختياري، زعما اللي بغى يدير في الخبز يدير، اما هو راه كيتحمر بلا ما ديروا فيه السكر صافي، لا هو ولا هاد الملوي ديال الدار. انايا هاد الملوي عندي فيه، عندي هذا اللي كندير فيه شوية خميره، وعندي الاخر اللي ما كندير فيه لا خميره لا حتى حاجة، غير الماء والملحه بارد من الروبيني كنعجنو. دابا حاليا غنعجنو غير بالماء بارد، اما العجينة ديال الخبز غنعجنها بالماء سخون. وهانتوما وخليكم معايا غنشارك معكم حتى غيجيو وليداتي وشنو غادي نوجد ليهم وشنو غنصايب ليهم ان شاء الله يا رب. يلا خليتكم للراحة وخليكم معايا ما تشوفين. هانايا دابا عجنتهم، درت ليهم الملحة وبقيت رشيشه ودلكه حتى عجنتهم. ها هو الملوي تا هو عجنتو، نخليهم بعدا شوية يديروا عاد نعاود نجمعهم حتى غترجع معايا العجينة ملسه. هانا دابا شعلت الفران وقرصت الخبز، خليته حتى طلع في الخميره شوية، درت في الطاوات وفرشت ليهم الكاغيط باش ما يلصقوا لياش. وراكم عارفين مع الحال سخون، وهانتوما خديت القراده ودرت فوقها الكاغيط. الا درتو الخبز بزاف مع الحال سخون وخمرت بزاف كتولي خايبة كتمشك. وعاود ثاني شديت الفراح ديال الحرشه ها هو ودرت ليه كاغيط وفرشت فوقو. هذا جاوني 4 الخبزات ساليناه، ها هويا جاو 4 الخبزات مقمحين عن زيناتهم صافي. وحيدت منهم شوية تاع العجينة درتها خبز مقلي، بنتي وحده جات فيهم انا غنخبز ليها الخبز، نعمر ليها اتاي تيعمر، والطعام نصبته في الكوكوت باش يطيب دغيا حيت نصبت معطلة. بالنسبة للقطيبات ديالنا ها هما، قطعت لهم القزبر والمعدنوس ودرت لهم العطريه الكمون والتحميره وديك الخلطة اللي درت رانا شاركتها معكم في القناة، فيها كل شيء، فيها اليازير فيها الزعتر فيها كل شيء. وقطعت بصله وحده، كيعجبنا نبدلو ديك النكهة ديال اللحم والتحميره، هادشي اللي كاين فيه. وغندير فيه شوية تاع الزيت صافي، وغنخلطو ونسدو ونخليه مرقد حتى العشية ان شاء الله. غادي يجيو ويوصلوا، الله يجيبهم على خير ويخلي لكم حتى نتوما وليداتكم يا ربي، ويخلي لكم والديكم يتسناوكم بحال خالتو عيشه تسنانا وليداتي يجيو عندي وندير لهم داكشي اللي كيبغيو وداكشي اللي كيبغيو من يدي انا واللي كنعرفو انايا. وخليكم مع الفيديو ما تمشيو فين. ها هو دابا خلطته صافي وغادي نسد عليه وغادي نخشيه في الثلاجة وغيبقى راقد. الا درتو له بحال هاد الطريقة هذه والله القطبان كيجيو زوينين وفتيين وكل شيء. هانتوما من بعد خديت ديك البواطه خشيتها في الثلاجة ديال القطبان، ودابا دزت غادي نفتل الطعام بيدي. ملي شريت الغرابل وانايا كنفتل الطعام بيدي، الطعام ديال اليد وديال الدار، وكتعرفي اشنو كيفاش كتفتليه وداكشي كيجي زوين، كتعرفي شنو كتاكلي صافي. دابا دوزتو تمايا ساليتو، حطيتو التبويخه الاولى والتبويخه الثانية. دابا غادي نسقيو الكسكسو ديالنا هي هذه. واللي دار شي طعيمه وبحال هادي راه كيجي ملصق، كيجي غزال، بالخصوص الا دخلتو فيه ديك الزبيده في الاخر. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي ملابس، تيجي زعما مجموع. دابا غادي ندوز نصايب flan. حطيت الكيسان وداكشي، ودابا غادي ندوز ثاني نصايب القلايه، العطريه اللي التحميره، الكمون، سكينجبير وداكشي. والكرشه ديالنا هي هذه، كنغسلوها حنايا بالماء طايب، كنحيدوا لها داك القشرة الفوقانيه. flan هو هذا، هانتوما درت ديال flan ديال الشكلاط، flan العادي. قلايه صافي رديتها كطيب. الملوي ها هو كيتلوى عيل فاش تخبزوا الساله اللي ما صورته لكمش، راكم عارفين مع الضياف والدرك وهذه. صافي خصني فوقاش نسالي حيت قربوا يجيو. هيا كتاب لبنتي هذه مولوعه بالملوي. نتمنى تشوفوها نتوما الرغيفات هادو ما كتدخلت فيهم لا سميده لا والو. انا عجنت لها العجينة، ولكن هي ملي وصلت وجات تغدينا، فطرت وتغدينا وارتاحت شوية وناضت ليه. هي كل من عطيتوها خليتو العجينة ارتاحت وكل شيء، كل من هي كتعطيكم الطوع في الترغاف ديالو. انا درت نص رغيفات ونصهم درتهم مليويات. شوفوا التنيه اللي غادي دير، لا تبارك الله، ماشي نشكر لكم بنتي، ولكن صلعن بها. نشوف انا خليتها هي اللي، حيت هي رغيفاتها ولا الملوي كتصايبهم زوينة. وقولوا لي انتم الا ما جاكمش هو هذاك، ولا ما جاتكمش شي حاجة الترغيفه هي هذيك، قولوها لي. العجينة عجنتها انا، ما حضراتش عليا، كانت باقا عاد جاية. وهي شوفوا قرصتها، هزت الملويه حطتها في يدها. يا الله يعطي كل اليدين الصحة. صافي هي تكلفت بالملوي وانا تكلفت بالعشاء. صافي رديت القلايه ورديت الراس والكرعين، درت ليهم الزبيب والحمص، ما شاركتوش معكم، سمحوا لي. كيف ما قلت لكم دابا غادي ندوز ناخذ العصير. وليداتي كيموتوا على هذا العصير ديالي، لا نسابي ولا وليداتي كيبغيو هذا العصير تاعي، كنصايبو كيعجبهم. كندير فيه نص الليمون ونص حامض، وبعض المرات الا كان عندي غير الحامض كنديرو بوحدو، كان الليمون بوحدو كنديرو حتى هو. دابا انا شاركت لهم بجوج، غندير لهم النص بالليمون والحامض، والنص الاخر غنديرو لهم بالخيار والفقوس. دابا الفقوس موجود، الخضرة مطحونه مع هادشي هذا، مبردات مع الصيف كيجي زوين حسن من المناضه. ها هما هذا العصير طحنتوه وصفيتو في الصفاي. ودابا غادي ندوز ناخذ قشرة الفقوس وخياره، وغادي نطحن عاود الخضرة، هاد الفقوس والخيار مع الليمون والحامض. خديت من هذاك العصير النيت اللي طحنت. والقطبان ها هو هذا، راه ولدي الصغير هو اللي كيشوي ليهم، حيت ما كيبغيش الراس والقلايه. النص كيبغي هاد القلايه هادي، والنص اللي كيبغي دوك الكرعين اللي درتهم بالحمص. ومهم وكاين اللي ما كياكلش هادو بجوج وكياكل غير القطبان. المهم درنا لهاد الشيء كامل، كل واحد درت ليه خاطره. ولكن لا الغد ليه ان شاء الله غنشارك معكم داكشي اللي جابوه همايا هو اللي غنطيب انايا. خليكم مع الفيديو الثاني اللي غنحط، ما غنشاركوش معكم دابا، ولكن غندير له فيديو بوحدو باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هما هادو الكرعين، هانتوما بنياتي الكرعين هما هادو، هانتوما المشاهدين. درت ليهم العطريه، البصله وقزبر المعدنوس والثومه ديالتهم، المهم الحمص والزبيب، ودرت لهم معلقه ديال العسل من الفوق. والطابله هي هذه، رافقنا معاها شلاضه بالخص ومطيشه. كل واحد اللي بغى غادي ياكل. حطيت الراس من هنا والكرعين من هنا، والقطبان ها هما كيطيبهم الدري. ها انتم والسالينا حطينا flan ديالنا، درناه dessert flan عادي، واللي بغاة نشاركو معاه يكتب لي commentaire ونولي نعاود نصايبو لكم. وانتم مشاو عند الميمه ديالهم، عند امهم، تغداو معاها، درت ليهم اللحم بالبرقوق. وهنا بغات تقول لكم خالتكم عيشه بسلامه عليكم، الى الفيديو اللي غنحط من مور هذا.